اليوم رح يكون حظ لنايا غير شكل. نايا؟ ليه بقى؟ هاتي لنشوف. هاد يا ستي أخي عامر شافها كذا مرة وشكلها عاجبته، فجبنا اليوم ماما معنا مشان تشوفها. ايه ايه، تركتهم قاعدين تحت على الطاولة، بتكون بلشت جلسة التحقيق. حرام عليكي، عن جد تركتي نايا مع ماميتك هلا؟ حرام عليكي، روحي جيبيها. لك يقبرني اللي طالع مثل القمر. ايه حياتي، زبطي الروج، بدها تظبيط ليكي من هون شوي. حغمقه شوي صغيرة. غمقي أحلى بيطلع مع الفستان. يقبرني أنا. روحي جيبي نايا، روحي. ما بدي.